بلدة حميمة، دفن الشهداء الذين استشهدوا اليوم إثر قصف الطيران الحربي بقنابل فراغية على مدينة حميمة. بدها عمارة، بدها عمارة، شوي شوي شوي، بدها عمارة، بدها عمارة، شوي شوي شوي. يا شباب شوي شوي شوي. رجل كبير في السن وزوجته وأحفاده الثلاثة. واحد واحد. الهوا يا شباب، الهوا يا شباب. يا زهير بطول بطول زهير بطول هاي. انطوم هوا يا عيني، انطوم شباب المال شغله هوا يا شباب. انطوم هوا يا عيني، انطوم هوا. كمل لي هيك، شو بدك منه؟ حسبي الله. يا أخوي كمل هيك، كمل هيك، واحدة واحدة، يلا كمل هيك يا علي. عندك عندك، تفضل. حسبي الله. خطأ خطأ، كمل هيك. سكر سكر. اعطيه اعطيه اعطيه. كمل شوي يابا، شوي شوي شوي، انطوم. كمل. حلب، ريف حلب الشرقي، بلدة حميمة، دفن الشهداء الخمسة.